السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده هيبقى عن الساوند اوف ذا letters، اصوات الحروف. تمام. انا عملت فيديو والفيديو ده اتكرر مني تاني، عايزين اصوات الحروف تاني يا مس عشان الفيديو يتوه مننا، فانا قلت انزله لكم. تمام. وهنقول كده مع بعض: اي اه اه اه. يا ريت اللي سمعنا يقول ورايا: اي اي اه اه اه. بي بي ب ب ب. سي سي ك ك ك. دي دي د د د. اي اي اه اه اه. اف اف. جي جي ج ج ج. اتش اتش. اي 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 اي. جي جي ج ج ج. كي كي ك ك ك. ال ال ل. ام ام م. ان ان ن. او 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 او. بي بي ب ب ب ب ب ب. واتأكد اني هنا ليدر بي بطلع فيه هوا. كيو كيو كوا كوا كوا. كوا كوا كوا. ار ار ر ر. اس اس س س س س. تي تي ت ت ت. يو يو اه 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 اه. في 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 في. دبليو دبليو و و و و و و. اكس اكس كس كس كس. واي واي ي ي ي ي. زي زي ز. ممكن اقولها زي وممكن اقولها زت. ز. وبعد ما بخلص اصوات الحروف لازم اعرف ابني ان في 5 vowels، الخمس حروف المتحركة اللي هما ليهم كذا صوت، صوت قصير وصوت طويل. تمام. طيب. واعرفه كمان ان انا عندي 26 حرف، منهم 5 حروف متحركة ومنهم 21 حرف consonant ساكنين ملهمش غير صوت واحد بس. تمام. فهنا انا هعرفه الخمس حروف المتحركة اللي هو ال A وال E وال I وال O وال U، عشان بعد كده ابدأ في مرحلة الدمج صوتين. تمام. وبعد كده اضيف معاهم الحرف الثالث، يبقى انا كده ابني بيعرف يقرأ كلمة من 3 حروف. ويا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله، ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.